بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده ان شاء الله هنكمل الكورس بتاعنا بتاع نتورك بروجرامينج. خدنا يا جماعه المره اللي فاتت جزء كده بسيط عن السوكيتس وايه تعريفها كويس اهوت. تمام، وعرفنا ان اي سوكيت بيحتاج لتو بورتس هما الاي بي ادرس والبورت نمبر كويس. وعملنا كده ايه مثال كده بسيط عن الكونكشن اللي بيحصل ما بين الكلاينت والسيرفر كويس. عايزين بقى النهارده كده ناخد بالنا من شويه حاجات. ايه بقى؟ تعال نشوف. هنفوكس النهارده على تو ميثودز، اللي هي ميثود اسمها كونكت وميثود اسمها بايند. ايه الفرق ما بينهم يا جماعه؟ ايه الفرق ما بينهم؟ لو رجعنا بس المثال كده، يعني ادي المثال بتاع ايه الكلاينت. خلاص، قال لك ايه بقى؟ هنا عمل امبورت للسوكت، وبعدين عمل اوبجكت من الموديول ده كويس، وفي حاجتين سوكت دوت اي اف انت وسوكت دوت سوك اي ستريم. ماشي. لما جه هنا في الكلاينت طلب الاتصال عن طريق ميثود اسمها ايه؟ كونكت. حلو قوي. يجي بقى للسيرفر كده، هنا بقى لما حب يرد على التاني هو قال له كونكت، هنا رد عليه قال له ايه؟ سيرفر سوكت دوت ايه؟ دوت بايند. يبقى عندي دلوقتي في تو مين ميثودز، واحده اسمها كونكت من الكلاينت، واحده اسمها بايند من السيرفر. ايه الفرق بقى ما بين الاثنين؟ هنشوف كده. كونكت قال لي is used by the client socket to start a connection. يبقى كونكت هي ميثود جايه من الكلاينت سوكت عشان يبدا عمليه الاتصال مع مين؟ مع السيرفر. حلو. يبقى مين اللي بيطلب الاول؟ الكلاينت سوكت. عن طريق ايه؟ عن طريق ميثود اسمها كونكت. كلام جميل. هذا الريكوست بقى، هذا الطلب كويس، مين اللي بيرد عليه عشان يحصل له عمليه فولفيلمنت، عمليه اتمام؟ خلاص، عشان يلاقي استجابه، عشان يكمل كويس. مين هيرد عليه؟ السيرفر، عن طريق ميثود اسمها ايه؟ اسمها بايند، زي ما شفنا في المثال اللي فات. يبقى الكونكت هي عباره عن كلاينت is used by client socket عشان ايه؟ عشان استارت a connection مع ايه؟ السيرفر. السيرفر عشان يكمل هذا الاتصال لازم يرد يقول ايه؟ يقول بايند. حلو. طيب تعالى نشوف كده الديفرنس between ايه يا عم؟ client and server sockets. ايه الفرق بين الكلاينت والسيرفر sockets؟ طيب تعالى نشوف كده. unlike client sockets server sockets are not short lived. بمعنى اللي احنا اتفقنا زمان او اتفقنا في المره اللي فاتت ان في اتنين ايه؟ سوكيتس، واحده تبع كلاينت واحده تبع ايه؟ السيرفر. السيرفر سوكيت are not short lived، عمرها مش قصير. يعني ايه مش قصير؟ ده لازم يكون شغاله طول الوقت. بمعنى انت ممكن تحتاج موقع مثلا زي يوتيوب، هل ممكن تطلبه في مره او تعمل ريكوست كده يجي يقول لك مثلا والله مقفول دلوقتي، السيرفر مشغول، السيرفر مش عارف في مشكله، مش ما ينفعش. لازم يكون هذا الموقع شغال 24/7، بمعنى 24 ساعه في الاسبوع. يبقى اذا السوكت بتاع السيرفر لازم يكون شغال طول الوقت، يبقى مش not short lived. تمام؟ ليه؟ ايه السبب؟ لانه ممكن يتلقى من اليوزر او يستقبل من اليوزر اي ريكوست في اي لحظه. يبقى لازم يكون ايه؟ ريدي فين؟ او ريدي لايه؟ ريدي فور اني ريكوست فروم ايه؟ ذا يوزر. طيب التاني بقى، الراجل اللي هو كلاينت سوكت قال لك لا، هذا كلاينت سوكت هو بيستخدم الفيرمال بورت. اتكلمنا عن الفيرمال بورت وقلنا عباره عن بورت كده بيديه الاوبريتنج سيستم لهذا السوكت اللي كلاينت سوكت. تمام؟ طيب لكن السيرفر سوكت بقى لازم يستخدم ستاندر or well defined port for connection. الكلاينت سوكت هيمشي حاله باي بورت الاوبريتنج سيستم هيديهوله خلاص، لكن السيرفر سوكت ما ينفعش الكلام ده، ما يمشيش معاه. طب يمشي معاه ايه؟ لا، ده ستاندر او or well defined او well known port، بورت متسجل ومعروف
تمام، ومعروف بالظبط هو شغلته ايه او وظيفته ايه. زي ايه يا عم؟ زي بورت 80. تمام، بورت 80 ده فور نورمال اتش تي بي. اي كونكشن نوع اتش تي بي بختار بورت 80. عايز اعمل تيلنت بختار بورت 23 وهكذا. تمام، ده الفرق ايه؟ فرق كده على السريع ما بين الكلاينت سوكيتس والسيرفر السيرفر سوكيتس. طيب زين بقى، احنا خدنا كده في لو لاحظتوا في المثال اللي احنا خدناه في الكلاينت والسيرفر سوكيت، كنا بنيجي كده في لما بنيجي نعمل اوبجكت من الكلاينت سوكيت او السيرفر سوكيت، كنا بناخد عباره كده. معلش نرجع كده على السريع كده اهو. العباره دي سيرفر سوكيت بيساوي سوكيت دوت سوكيت اهو. باخد اوبجكت من السوكيت، تمام، وبين قوسين كده البارامترز سوكيت دوت اي اف انت وسوكيت دوت سوك ستريم. تعال نمسك في دي سوكيت دوت سوك ستريم. ايه ده؟ جت منين دي؟ او هي عباره عن ايه؟ قال لك انا عندي في نوعين يا جماعه، في نوعين من البايثون سوكيتس. ايه هما؟ قال لك في حاجه اسمها سوك ستريم وحاجه اسمها سوك ديجرام. طب انت هتقول لي طب ما احنا في الاثنين سواء كلاينت او سيرفر اشتغلنا على السوك ستريم. لا مدلول، هنعرفه دلوقتي. بس نعرف دلوقتي ان في عندي ايه؟ تو تايبس اوف سوكيت. خلاص، اوف سوكيتس. ايه هما؟ السوك ستريم والسوك ديجرام. طب ايه الفرق يا عم؟ تعال نشوف. السوك ستريم اللي استخدمناها في الاثنين في الكلاينت والسيرفر دي فور تي سي بي بروتوكولز. اتكلمنا عن التي سي بي قبل كده، واتكلمنا عن ان هو اتصال او بروتوكول اتصال ريلايبل. خلاص اهو فور تي سي بي بروتوكولز، وبالتالي ريلايبل ديليفري، استلام موثوق فيه يعتمد عليه. guaranteed correct ordering of packets، بيضمن ترتيب معين، ترتيب سليم للباكيتس بتاعة الداتا. connection oriented، موجه الاتصال. باي دايركشنال، ثنائي الاتجاه. كل المزايا هتلاقيها في هذه السوكت اللي هي سوك ستريم. عشان كده استخدمناها فين؟ استخدمناها في الاثنين، الكلاينت سوكت والسيرفر سوكت. تعال نشوف التاني كده، السوك ديجرام. قال لك فور يو دي بي بروتوكولز. كأن برضه على اليو دي بي وقلنا عليها ايه؟ unreliable delivery، مع استلام غير اعتمادي مش موثوق فيه. نو اوردر جارانتيد، مش مضمون ترتيب الباكيتس بتاعت الداتا. نو نوشن اوف كونكشن، ممكن الاتصال يروح ويجي، مش مستمر، تمام، مش موجه. خلاص. نو باي دايركشنال، وليس ثنائي الاتجاه. تمام كده، احنا عن قرب كده بنفسر اللي حصل قبل كده. ليه اشتغلنا سوك ستريم وما اشتغلناش سوك ديجرام؟ لكل هذه الاسباب.